السلام عليكم. في هذا الفيديو سنتعلم كيفية دمج عدة جداول مثل هذه الجداول في جدول ديناميكي واحد، بحيث لو قام أي شخص بالتعديل أو الإضافة أو الحذف على أحد هذه الأوراق أو الجداول، تلقائيا تظهر التغييرات في الجدول المدمج. نبدأ على بركة الله. عندنا هذا المثال لأربع أوراق عمل، كل ورقة تحتوي على عمليات البيع لشهر معين. الورقة الأولى تحتوي على مبيعات شهر يناير، الورقة الثانية تحتوي على مبيعات شهر فبراير، والثالثة مارس، والرابعة أبريل. نريد أن ندمج هذه الجداول لتصبح في جدول ديناميكي واحد. الخطوة الأولى، نذهب إلى الجدول الأول ونحدد أي خلية داخله، ثم نضغط على الاختصار كنترول تي. تظهر لنا نافذة Create Table. تأكد من وجود علامة الصح في مربع اختيار My Table has Headers، ثم أوكي. بذلك يتم تحويل نطاق الخلايا إلى جدول ديناميكي. نحدد أي خلية داخل الجدول، ثم نذهب إلى Table Design، ثم نذهب إلى Table Name ونغير الاسم إلى مثلا يناير، ثم Enter. بذلك تم إعادة تسمية الجدول ليصبح باسم يناير. ثم نكرر العملية على باقي الجداول. فبراير، نحدد أي خلية داخله، ثم كنترول تي، ثم أوكي، ثم نسمي الجدول فبراير. الخطوة التالية، نذهب إلى أول جدول يناير، ونحدد أي خلية داخله، ثم نذهب إلى تبويب داتا، ومن مجموعة Get and Transform Data نختار From Table Range. يتم تحويلنا إلى نافذة Power Query Editor. من تبويب Home نذهب إلى Close and Load، ثم نختار Close and Load To. تظهر لنا نافذة Import Data، نختار Only Create Connection، ثم أوكي. بذلك تم عمل كويري أو استعلام باسم يناير. نكرر العملية على باقي الجداول. نذهب إلى جدول فبراير ونضغط على أي خلية داخل الجدول، ثم من تبويب داتا نذهب إلى From Table Range، ثم نذهب إلى Close and Load، ثم Close and Load To، Only Create Connection، ثم أوكي. وهكذا على باقي الجداول. نختار Only Create Connection، ثم أوكي، ثم أبريل نفس الشيء From Table Range، ثم Close and Load To، ثم Only Create Connection، ثم أوكي. بذلك تم عمل 4 استعلامات بأسماء الجداول يناير وفبراير ومارس وأبريل. نذهب إلى تبويب داتا، مجموعة Get and Transform Data، نذهب إلى Get Data، ثم نختار Combine Queries، ثم Append. تظهر لنا نافذة Append. نختار 3 or more tables. في هذا المكان تظهر الجداول الموجودة، نضيفها جميعها في هذا المكان. نختار يناير، ثم آد فبراير، ثم آد مارس، ثم آد، ثم أبريل، ثم آد. بذلك تم إضافة كافة الجداول ليتم دمجها، ثم نضغط على أوكي. يتم تحويلنا مرة أخرى إلى نافذة Power Query Editor. في هذا المكان ستلاحظ وجود الجدول المجمع الذي يحتوي على كافة الجداول. ما تلاحظون يحتوي على شهر يناير وفبراير ومارس وأبريل. نضغط على رمز التاريخ، ثم نختار الديت. يتم إظهار التاريخ فقط. ويمكننا من هذا المكان أن نقوم بعمل أي تغيير نريده، نحذف أي عمود أو نزيل أي بيانات غير مرغوبة. ثم نذهب إلى Close and Load، ثم نختار Close and Load To. تظهر لنا هذه النافذة. نختار New Worksheet، ثم أوكي. يتم فتح ورقة عمل جديدة باسم Append 1، تحتوي على كافة أوراق العمل المدمجة يناير وفبراير ومارس وأبريل. طبعا هذا الجدول مرتبط بهذه الجداول، فلو أضفنا أو عدلنا أو حذفنا أي بيانات في هذه الجداول تلقائيا تظهر في الجدول المدمج. مثلا لو ذهبنا إلى شهر يناير وأضفنا مثلا صف جديد، وذهبنا إلى جدول المدمج وضغطنا بالزر الأيمن للماوس ثم ريفريش، يظهر معنا هذا الصف.
لو ذهبنا لجدول يناير وحذفنا الصف، ثم ذهبنا للجدول المدمج وضغطنا بالزر الأيمن للماوس ثم ريفريش، يتم إزالة الصف المحذوف. طبعا هذا الأمر لورقة يناير ولكافة الأوراق المدمجة. أشكر لكم حسن استماعكم وأرجو أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.